السلام عليكم الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلكم على خير؟ تنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، في اتم الصحه والعافيه، فرحانات نشطات كما العاده. خواتاتي ما خاصكم حتى شي خير يا ربي. مرحبا بكم معايا في القناه اللي هي قناتي وقناتكم. تنقول لكم مرحبا والف مرحبا. مرحبا بكم خواتاتي كاملات. اليوم ان شاء الله غادي نمشي لمدينه بني ملال، وبالضبط لعينه سردون. عينه سردون السلبه العيون البنات. غادي نمشيو ليها ان شاء الله. غادي ندوزو للقصر اللي هو هذا فيه البنات على منظر فيه غزال. واللي مشى لمدينه بني ملال وما طلعش للقصر راه بحال ما شاف حتى شي حاجه. فاش كطلع يا خواتاتي للقصر كديري واحد الاطلاله، يعني تتبان لكم مدينه بني ملال كامله، وكذلك تتبان لكم عينه سردون، يعني شي حاجه اللي هي واعره. وخا الصيف والحال سخون تتصيبي عينه سردون عامره ما تطلقيش فين طريحي. عرفتي البنات اليوم تبارك الله ما شاء الله الحراره وصل 40 درجه، ومع ذلك الدنيا عامره. لحقتاش فيها واحد الهواء نقي، وكذلك ديك الطبيعه اللي يعني كتحسي براسك، يعني تتساري وكتشوفي شي حاجه اللي ما عمرك ما شفتيها. المهم البنات حنا دابا في القصر كنطلعوا على عينه سردون من الفوق، وكذلك مدينه بني ملال من الفوق. شوفوا البنات الجبال ديالها كيفاش دايرين، والطبيعه شحال غزاله. ودابا غنهبطوا يا خواتاتي لعينه سردون، وغادي نوريها لكم كامله. غير بقاو معايا في لا فيديو من الاول حتى الاخر. غير ما تنسونيش حباباتي من اللايكات ديالكم، وكثروا اللايكات الله يعطيكم الستر باش يطلع لا فيديو ويستافد الجميع ان شاء الله. والناس اللي ما تعرفوش عينه سردون يشوفوها ويتعرفوا عليها. ودابا غادي نوريكم عينه سردون كامله يا البنات، يعني من الاول حتى الاخر غنوريها لكم دقه دقه. وكذلك فاش غادي نكمل معكم التصوير تاع عينه سردون غادي نمشي ننقش واحد النقشه. غادي نقول لكم البنات اللي هو غزال غزال غزال. عينه سردون غتلقاو فيها كل شيء، فيها النقاشات، فيها الماكله، فيها كل شيء. كاع داك الشيء اللي تتبغيو غتلقاوه في عينه سردون، يعني ما غادي تلفوا حتى على شي حاجه. يلا البنات غادي نمشيو دابا نتعرفوا على الشلالات تاع عينه سردون. وتنتمنى يا الغزالات ديالي ما تبخلوش عليا بالتشجيعات ديالكم. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوق، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوق، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. أنا وياك. بلادي يا زين البلدان،
يا جنة على حد الشوق، يا أرض كريمة وضيافة وجمالها لا بحروف. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوق، يا أرض كريمة وضيافة وجمالها لا بحروف. لا أسأل وغرافة، لا أسأل وغرافة وكرم الشارع معروف. يا بلادي واللافة واللسان يجي ويشوف. ناسها قوى وظرافة، ناسها قوى وظرافة وكرم وشايع معروف. شحال يا بلادي واللافة واللسان يجي ويشوف. ناسها قوى وظرافة، ناسها قوى وظرافة وكرم وشايع معروف. شحال يا بلادي واللافة واللسان يجي ويشوف. بلادي يا قرة العيان والشمس توات عليها، عروسة ما بين الشيطان وتغني الجبال عليها. بلادي يا قرة العيان والشمس توات عليها، عروسة ما بين الشيطان وتغني الجبال عليها. اللي هارب من الحزان زور بلادنا تشافى، طبيعة ودواء الإنسان واللي يشرب ما يتعافى. اللي هارب من الحزان زور بلادنا تشافى، طبيعة ودواء الإنسان واللي يشرب ما يتعافى. اللي هارب من الحزان زور بلادنا تشافى، طبيعة ودواء الإنسان واللي يشرب ما يتعافى. بلادنا يا دار السلوان، بلادنا يا دار السلوان، بلادنا يا دار السلوان، بلادنا يا دار السلوان، بلادنا يا دار السلوان. يا شربة من نبع الصفا، بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوق، يا أرض كريمة وضيافة وجمالها بحروف. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوق، يا أرض كريمة وضيافة وجمالها بحروف. ناسها قوى وظرافة، ناسها قوى وظرافة وكرم وشايع معروف. شحال يا بلادي واللافة واللسان يجي ويشوف. ودابا بعد ما درنا عينا سردون كاملين البنات غادي نجيو ناخذوا
الباروك كما تيقولوا، شي تويشيه من هاد التويشيات هادو. ومن بعد غادي نمشي نديكم نهبطوا لتحت يعني تاع عين سردون، البلاصه فين تيريحوا الناس، بحال هكا لا جبتي الغدا ولا جبتي الماكله معاك كتحطيها تمايا وكتاكلي. المهم هذه هي عين سردون، راه شي حاجه اللي هي رائعه يا البنات، شي حاجه اللي هي غزاله يعني. عين غزاله والله، كيجيو لها الناس من كل المدن وكل المناطق المغربيه وحتى من الدول باش يشوفوا هاد عين سردون اللي هي شي حاجه سبحان الله. اش غادي نقول لكم، عين سردون سلب العيون. انا بتبني من الليل وعين سردون كتعجبني بزاف بزاف، واخا انني تنشوفها مني كنت صغيره دائما تنطلع ليها، تعجبني بزاف بزاف. وتنتمنى من الناس اللي شافوا هاد لا فيديو حتى هما ان شاء الله يجيو يزوروا مدينه بني ملال ويطلعوا لعين سردون ويمشيو كذلك للقصر ويشوفوا كاع هاد المناطق هادو اللي هما زوينين بزاف بزاف. ودابا يا البنات هذه هي عين سردون، وهذا هو لا فيديو تاع اليوم. تنتمنى يا ربي يعجبكم وينال الرضا ديالكم. غير هي ما تنساونيش اخواتاتي من اللايكات ديالكم، والله يعطيكم الستر والله يجازيكم بالخير. وكذلك راه فيها حتى المتنفس تاع الاطفال، فيها اللعاب تاع الوليدات فابوره البنات بلا فلوس، يعني الدخله اللي بغى يدخل ويدخل وليداتو يلعب مرحبا بهم، حتى هما يلعبوا علاش لا، يفرحوا وينشطوا ويبدلوا الجو. المهم هذه هي عين سردون، انا وريتها لكم كامله ما خليت لكم حتى شي حاجه. ودابا مبقى ليا الا نقول لكم بسلام عليكم والله يعاونكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.